جيبي معاك هاد les strass اي couleur يكون عندك، و pointe تكوني فصلتيها من قماش بيزو بيزو، ديري اعاده تدوير وروحي معنا في هذا الشورت، راح تشوفي واش راح نعملو بهذا الشوت. اول حاجة نقيسو ال pointe تاعنا، لهنا عندنا 77 سنتيمتر ولا هنا عندنا 45 سنتيمتر. وما تنسوش ما تكبروش القياس parce que القماش تاعنا الاستيك. نجيبو les strass تاعنا نقيسو حوالي 28 سنتيمتر باش نديروها عند الجبهة، ومن بعدها نطو ال pointe تاعنا على اثنان باش نحدو المنتصف بهذا الشكل. هاي ال pointe تاعنا على اثنان، نحدو المنتصف، نعلمو الطبشور. بعد ما علمنا الطبشور من داخل ومن برا، parce que عندنا هنا وجه كي الامام كي الخلف، نجيبو ال galon تاعنا هذا، قلت لكم نديرو حوالي 28 سنتيمتر. ال galon 28 سنتيمتر، نديرو تلت درور. اذا عجبتك الفكرة abonner، j'aime، commentaire.